هي الحب الثابت الذي لا يتغير. كل من حولك يتغير إلا أمك، كل من حولك يهجرونك إلا أمك، كل من حولك في المحنة يتركوك إلا أمك. أمك التي لا يشبهها في الوجود أحد، أمك التي خلقت مرة ولا تعاد، أمك التي خلقت مرة ولا تعاد. كم سهرت لترتاح، وكم تعبت لأجل أن تنام وترتاح. أفلا تذكر يوم كنت تنام بلا غطاء فتستيقظ على غطاء؟ أولا تذكر يوم أن كنت تستيقظ في الصباح فتجد الطعام بجوارك؟ من كان يجهزه؟ قل لي بربك من كان يجهزه؟ أولا تذكر يوم أن كنت طفلا في المدرسة تيقظك في الصباح قد استيقظت منذ الفجر حتى لا يفوتها